بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. حياكم الله أيها الكرام في هذا اللقاء المتجدد في شرح كتاب الصيام من كتاب دليل الطالب. وقدمنا شرح كتاب الصيام لمناسبة الزمان، فشهر رمضان مقبل علينا، فرأى المشايخ أن يقدم، ثم نعود بعد ذلك إلى شرح كتاب الصلاة في اللقاءات القادمة، ثم الزكاة، وهكذا. تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصيام: يجب صوم رمضان برؤية هلاله على جميع الناس، وعلى من حال دونهم ودون مطلعه غيم أو قتر ليلة 30 من شعبان احتياطا بنية رمضان، ويجزئ إن ظهر منه وتصلى التراويح، ولا تثبت بقية الأحكام كوقوع الطلاق والعتق وحلول الأجل، وتثبت رؤية هلاله بخبر مسلم مكلف عدل ولو عبدا أو أنثى. نعم. وتثبت بقية الأحكام تبعا. نعم. ولا يقبل في بقية الشهور إلا رجلان عدلان. المصنف يقول: كتاب الصيام. والصيام في اللغة هو الإمساك، سواء كان الإمساك عن الكلام أو المشي. يقول الله تبارك وتعالى عن مريم: فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. ويقول الشاعر: خيل صيام وأخرى غير صائمة، تحت العجاج وأخرى تعلك اللجم. المقصود أي أنها واقفة عن المشي. وأما الصيام في الاصطلاح فهو إمساك مخصوص من شخص مخصوص في وقت مخصوص عن أشياء مخصوصة. إمساك مخصوص من شخص مخصوص في وقت مخصوص عن أشياء مخصوصة بنية. واشترط النية لأن الصيام عبادة، فلو أمسك دون نية لم يكن لهذا الإمساك أو الصيام أثر، لأن أحيانا قد يمسك عن الصيام أو يمسك عن الأكل لمعنى آخر غير العبادة، مثل الإمساك الصيام المتقطع، مثل الصحة، أو عنده إشكالية صحية فطلب منه أنه يصوم، فهذا لا يعتبر في الصيام ولا أثر له. لماذا؟ لأنه قد أمسك بغير نية. فالصيام عبادة، ويشترط للعبادة النية، لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. والصيام هو أحد أركان الإسلام، لما جاء في الصحيحين من حديث ابن عمر رضي الله عنه: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. وفرض الصيام في السنة 2 من الهجرة، لذلك صام النبي عليه الصلاة والسلام كم رمضان؟ 9 رمضانات. والصوم واجب على المكلف، وسيأتي بيان ذلك بالتفصيل. فهو واجب على كل مسلم مكلف شهد الهلال وكان قادرا. فمسلم لأنه لا يقبل من غير الإسلام، وسيأتي في الشروط. مكلف أي أن يكون بالغا عاقلا. قادرا هذا يخرج غير القادر، سواء كان مريضا أو كان عدم القدرة لشيء حسي أو لشيء حكمي. الشيء الحسي المريض، سواء كان مرضا لا يرجى برؤه أو يرجى لكنه مرض في زمن الصيام، أو الهرم، أو عجزا حكميا
كالمسافر مثلا، فهو يستطيع الصيام لكنه يشق عليه فهو معذور لأجل السفر. والصوم، صوم رمضان يجب بأحد أمرين: الأمر الأول برؤية هلاله، لقوله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. وقوله صلى الله عليه وسلم في الصحيحين عند البخاري ومسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. وفي لفظ قال: فاقدروا له. الشيء الآخر الذي يثبت به الصيام هو إكمال شعبان 30 يوما إذا لم يحل دونه غيم أو قتر. هذا لا خلاف فيه. هذا الأمر الأول برؤية الهلال، والأمر الثاني أن يتم شعبان 30 يوما ولا يحول دون رؤية الهلال غيم أو قتر. هذا لا خلاف فيه. الخلاف إكمال عدة شعبان إذا حال دونه غيم أو قتر، وسيأتي الآن بيان هذا المسألة. فمن رأى الهلال، إذا رأى الهلال وأمر الحاكم أو الإمام بالصيام وجب على عموم المسلمين الصيام حتى من لم يره، يعني رؤية واحد كافية في صيام الجميع وثبوت دخول الشهر. فقال كان النبي لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى الهلال أو إذا أخبره أحد برؤية الهلال صام وأمر الناس بالصيام، كما جاء في قصة ابن عمر رضي الله عنه قال: تراءى الناس الهلال فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصام وأمر الناس بالصيام. وجاء أيضا في الصحيحين جاء أن رجلا أعرابيا رأى الهلال فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم فأمر الناس بالصيام. ومن السنة إذا رؤي الهلال أن يقول ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى الهلال قال: الله أكبر، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، ربي وربك الله. والحديث أخرجه الدارمي. وقلنا حكم من لم يرى الهلال حكم من رآه ولو اختلفت المطالع. وهذه المسألة محل خلاف بين أهل العلم في حال اختلاف المطالع، هل يجب على الجميع الصيام؟ فمذهب الحنابلة أنه إذا أمر الإمام بالصيام أنه يجب الصيام على الجميع حتى من لم يرى الهلال ولو اختلفت المطالع. والمقصود باختلاف المطالع اختلاف الأقاليم. مثلا قد يرى الهلال هنا لكن لا يرى مثلا في مصر أو في السودان، ولا لا؟ قد يرى هنا ولكن لا يرى مثلا في قطر أو في البحرين أليس كذلك؟ هنا اختلفت المطالع، والمطالع تختلف تبعا لاختلاف خطوط الطول والعرض، فالمطلع يختلف. وتتضح الصورة أكثر في أوقات الصلوات. قد تجد أحيانا الساعة هي نفسها، يعني الآن مثلا الساعة هنا 6، قد تجدها مثلا في تركيا 6، لكن هنا يدخل صلاة المغرب 6، لكن هناك تدخل مثلا صلاة المغرب 8. اختلف المطلع تبعا لاختلاف خطوط الطول والعرض. فمذهب الحنابلة أنه يجب الصيام حتى ولو اختلفت المطالع، ويكون حكم من لم يرى الهلال حكم من رآه. والمسألة فيها خلاف. القول الثاني في المسألة قالوا إذا اختلفت المطالع فلكل أهل مطلع رؤية، بمعنى هنا لهم رؤية المطلع حتى ولو كانت الولاية واحدة، اختلفت المطالع تختلف الرؤية تبعا لذلك.
ويجب على من حال دونهم ودون مطلع الهلال غيم أو قتر أو دخان أو غبار أن يصوم ليلة 30 من شعبان احتياطا، يعني لا يصومه يقينا بأنه من رمضان، وإنما يصومه احتياطا لأنه قد يكون من رمضان، لأن الهلال هذا الذي حال دونه غيم أو قطر قد يكون طلع، ولد وطلع لكن لم يرى لأجل الغيم أو القطر، فيكون اليوم الثاني من رمضان، فيكون هو صيامه احتياطا للشهر وليس يقينا أنه من رمضان، ويكون صيامه هذا بنية أنه من رمضان. هذا القول الأول وهو مذهب الحنابلة، وهو الذي قدمه المؤلف، واستدل على ذلك من قال بهذا الرأي، قال فإن غم عليكم فاقدروا له، ويقصد باقدروا له أي ضيقوا عليه، يعني يضيق على شعبان، لقوله تعالى ومن قدر عليه رزقه قدر عليه رزقه، قدر يعني ضاق عليه الرزق، قالوا هذا هو المقصود به فاقدروا له، فيضيق على شعبان ويصام احتياطا رمضان. هذا متى يكون؟ هذا إذا لم يرى الهلال بسبب الغيم أو القطر. القول الثاني في المسألة وهو مذهب جمهور أهل العلم وهو الصحيح إن شاء الله، اقدروا له فسرتها الرواية الأخرى فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما، فيكون اقدروا له أي قدروا له، والتقدير يكون بأن يتم، وأيضا صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإذا حال الغيم أو القطر يكون الهلال لم يرى، وبالتالي فيتم شعبان 30 يوما. أيضا استدلوا بعدم جواز صيام يوم الشك، هذا اليوم يسمى يوم الشك، وهو الذي لم يرى فيه الهلال بسبب أنه حال دونه غيم أو قطر، هو يوم الشك، لأن قد يكون من شعبان وقد يكون من رمضان، فهو مشكوك في الجزم به. وجاء في الصحيحين أن النبي عليه الصلاة والسلام قال لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا أن يكون صوم يوم أحدكم فليصمه، بمعنى أنه لا يتقدم في يوم أو يومين عن رمضان لأنه يوم الشك، إلا إذا كان هذا اليوم من عادة هذا الشخص أنه يصومه، بمعنى شخص من عادته أنه يصوم الاثنين والخميس، ثم صادف يوم الخميس هذا اليوم أو صادف يوم الاثنين، فإنه في هذه الحالة يصومه، ولا يصومه لأنه يوم الشك أو احتياطا، وإنما يصومه لأنه من عادته أن يصوم هذا اليوم. وهذا هو بيان حديث قال إلا أن يكون صوم يوم أحدكم فليصومه، يعني صوم يخصه لا معنى له غير أنه يصوم هذا اليوم، مثلا لا يصوم لأنه من شعبان أو لأنه يوم الشك، وإنما من عادته أن يصوم هذا اليوم. فهذا هو رأي جمهور أهل العلم. والرواية الثالثة في هذه المسألة أن الناس في هذا الأمر تبع لإمامهم، فإذا رأى الإمام الصيام أخذا بهذا الرأي فيكون حكمه رافع للخلاف في هذه المسألة، وإذا أخذ بهذا الرأي يؤخذ لقول النبي صلى الله عليه وسلم صومكم يوم تصومون وأضحاكم يوم تضحون، أي إذا الأمة صامت فيلزم هذا الإنسان أن يصوم معهم، وكذلك في الأضحى. فيكون المسألة هذه فيها 3 أقوال أو فيها 3 تقسيمات إن صح التعبير في رؤية الهلال. التقسيم الأول
إذا رؤي الهلال فهذا لا خلاف فيه أنه يصام اليوم الثاني وهو من رمضان. الثاني ألا يرى الهلال ولا يحول دونه غيم ولا قتر، فهذا يكون من تمام شعبان لا خلاف فيه. القول الثالث ألا يرى الهلال بسبب أنه حال دون رؤيته غيم أو قتر، فهذه المسألة ذكرنا فيها الخلاف. المذهب على أنه يصام احتياطا، ومذهب جمهور أهل العلم أنه لا يصام ويكون هذا اليوم من شعبان. وقال ويجزئ إن ظهر منه، هذا على المذهب، على المذهب مذهب الحنابلة أنه يجزئ صيام يوم الشك إن ظهر أنه من رمضان، بمعنى هو صامه احتياطا لم يصمه يقينا، ثم بعد أن صامه اتضح أن هذا اليوم من رمضان، فصيامه هذا وحتى وإن لم يكن جازما بأنه من رمضان وإنما احتياطا يكون صيامه مجزئا عنه من رمضان. سئل الإمام أحمد قال الأثرم: قلت للإمام أحمد يعتد به، أي هذا اليوم لو صامه احتياطا لا يقينا هل يعتد به أنه من رمضان؟ قال: كان ابن عمر يعتد به، فإذا أصبح عازما على الصوم فإنه يعتد بهذا الصيام ويجزئه إذا كان هذا اليوم من رمضان. وتصلى التراويح للسنة، لماذا؟ لأن الليلة تسبق اليوم، فإذا غربت الشمس كانت الليلة لليوم الذي يليها، فتكون هذه الليلة من رمضان. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله قال: القيام قبل الصيام، ولأن القيام يكون في الليلة والليلة تسبق اليوم، فتقام هذه الليلة. والأحكام التي تتعلق برمضان، الأحكام التي تتعلق برمضان تكون تبعا لهلاله، بمعنى النية، نية الصيام، القيام، هذه تبع لرمضان فتثبت برؤية الهلال. إذا رؤي الهلال حتى وإن لم يصبح في اليوم الثاني فإن الأحكام تتعلق به في هذه الحالة. أما بقية الأحكام فلا تثبت إلا، يعني بمعنى إذا علق الحكم على رؤية هلال رمضان قال: إن رؤي الهلال فأنت طالق مثلا، ثم كان اليوم هذا يوم شك فصامه احتياطا، ثم لما أصبح بعد يوم أو يومين اتضح أنه من رمضان فإنه يجزئه. لكن المسألة الأخرى، هل يقع الطلاق ولا ما يقع؟ لا، ما يقع، ما يقع تغليبا، ما يقع تغليبا للأصل، يعني لأنه لم يجزم بدخول الهلال في تلك الليلة. وضحت المسألة؟ يغلب الأصل، مثل الطلاق، العتق، حلول الأجل، مثلا حل الدين، فكان يوم شك، يوم الشك لا تثبت به الأحكام. لكن لو كان رؤية الهلال تثبت الأحكام في هذه الحالة، لأنه قد ثبت يقينا أن اليوم التالي هذا من رمضان. والرؤية، رؤية هلال رمضان تثبت بخبر واحد مسلما مكلفا عدلا، ولو كان عبدا أو أنثى. لماذا؟ لأن الله تبارك وتعالى قال: فمن شهد منكم الشهر
فليصم. هذه واحدة. الأمر الثاني، النبي عليه الصلاة والسلام قال: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. ولم يسمي النبي صلى الله عليه وسلم في الشهادة في رؤية الهلال في هذه الحالة أن يكون ذكرا أو أن يكون حرا، وإنما قال لرؤيته. فإذا كان هذا الرائي مسلما مكلفا عدلا ثبت هلال رمضان بشهادته ورؤيته. وضحت المسألة؟ وكما قلنا رؤية واحد لما جاء في حديث ابن عمر رضي الله عنه حينما تراءى الناس الهلال قال: فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصامه وأمر الناس بالصيام. وجاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: رأيت الهلال. قال: أتشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله؟ قال: نعم. قال: يا بلال أذن في الناس فليصوموا غدا. وكان هذا الأعرابي واحد، وعدالته يكفي أن تكون ظاهرة، يعني اشترط العدالة الظاهرة، لا يبحث في ما يخفى من حاله. فإذا تبين من ظاهر حاله أنه عدل فشهادته في هذه الحالة مقبولة ويثبت بها الصيام. وتثبت بشهادة الواحد بقية الأحكام تبعا، لكن لا يقبل في بقية الشهور مثل شوال، ذو الحجة، محرم إلا رجلان عدلان ويشهدان بلفظ الشهادة، لما جاء عن عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب قال في الحديث: فإن شهد شاهدان مسلمان فصوموا وأفطروا. فيكون الشهادة استثناء الشاهدين من الصيام بالأحاديث الأخرى، الأحاديث ابن عمر وحديث الأعرابي. وبقية الشهور قال: وأفطروا تبقى على الشاهدين من هذا الحديث. أيضا إذا صاموا بشهادة 32 يوما فلم يروا الهلال أفطروا في الغيم والصحو، لا إن صاموا بشهادة واحد، فإنهم إن لم يروا الهلال لم يفطروا، لقوله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. فهناك اختلاف بين الشهادة برؤية الهلال وبين تمامه 30 يوما دون شهادة. واضح؟ اختلاف في الإفطار بالشاهدين من عدمه، وفي دخول الهلال من عدمه. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. فصل: وشروط وجوب الصوم 4 أشياء: الإسلام والبلوغ والعقل والقدرة عليه. فمن عجز عنه لكبر أو مرض لا يرجى زواله أفطر وأطعم عن كل يوم مسكينا مد بر أو نصف صاع من غيره. وشروط صحته 6: الإسلام. نعم يا شيخ، نقف هنا. طيب. شروط وجوب الصيام غير شروط الصحة. فشروط الوجوب إذا توافرت وجب في حق المكلف الصيام. واضح؟ أما شروط الصحة فقد يجب الصيام في حقه، لكنه إذا لم تتوافر هذه الشروط لم يصح منه الصوم، حتى ولو صوم ما يصح. واضح؟ شروط الوجوب إذا توافرت نقول: الصيام في حقك واجب، وجب الصيام في حقه ثم صام. لا بد أن يأتي بشروط الصحة أثناء صيامه، فلو تخلف شيء من هذه الشروط لم يصح صيامه حتى وإن كان من أهل الوجوب. وضحت المسألة؟ شروط وجوب الصيام 4 أشياء. الأول الإسلام. لماذا؟ لأن هذه عبادة، والعبادة لا تصح من كافر، فلا بد أن يكون صائما، أن يكون مسلما. أيضا لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، والكافر ليس له قصد صحيح في العبادة، النية هي القصد، فالكافر ليس له
قصد صحيح، فبالتالي لا يصح صومه. الشرط الثاني هو البلوغ، فلا يجب على من لم يبلغ الصيام، لأن الصيام عبادة، والعبادة لا بد أن يجري لها قلم التكليف ليحاسب عليها، لما جاء في الحديث: رفع القلم عن 3 وعن الصغير حتى يكبر. الثالث من الشروط العقل، فلا يجب على المجنون ولا يجب على الصبي الصغير، لا يصح منه الصيام، الطفل. لماذا؟ لقول النبي صلى الله عليه وسلم: رفع القلم عن 3، وذكر منهم المجنون حتى يفيق، وذكر منهم الصغير حتى يكبر. أيضا لا بد في الصيام من النية، والطفل والمجنون ليس لهما نية صحيحة، فلا يصح في هذه الحالة الصيام بهذه الصفة. الشرط الرابع القدرة على الصيام، ويخرج هذا من كان عاجزا عن الصيام أو معذورا، وسيأتي معنا العاجز وسيأتي معنا المعذور. ذكر أولهم قال: فمن عجز عنه لكبر، يقصد بذلك الذي عجز عن الصيام بسبب الهرم، مثل الشيخ الكبير أو العجوز اللي ما يستطيع أن يصوم، أو عجز لمرض لا يرجى زواله، مريض مرض مزمن، هذه الحالة الأولى من حالات أهل الأعذار. الأول منهم الكبير الهرم، والثاني المريض مرضا لا يرجى برؤه، فهذان يفطران ويطعمان عن كل يوم مسكينا، ما يقضيان. وهذا الإطعام أن يكون مد بر أو نصف صاع من غيره من الطعام، لقول ابن عباس رضي الله عنه في قوله تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية. يطيقونه أي يعجزون عن الصيام، عليهم فدية. قال ابن عباس: هذه الآية ليست بمنسوخة، وإنما هي في الكبير الذي لا يستطيع الصيام. أيضا الحامل والمرضع إذا خافتا على أولادهما. الحامل والمرضع إما أن تخاف على نفسها، وسيأتي معنا هذه المسألة، وإما أن تخاف على جنينها أو طفلها. فإذا خافت على جنينها أو طفلها فإنها تفطر وتطعم، يعني تقضي وتطعم. والكبير الهرم والمريض المرض لا يرجى برؤه يفطر ويطعم. إذن الإطعام واجب لأهل الأعذار في 4 حالات. الحالة الأولى الكبير الهرم يفطر ويطعم. الثاني المريض مرضا لا يرجى زواله يفطر ويطعم. الثالث الحامل التي تخاف على الجنين، ما تخاف على نفسها لكن تخاف على الجنين، فهذه تفطر وتقضي وتطعم، والإطعام يجب على ولي هذا الجنين. أيضا المرضع التي تخاف أيضا على الجنين، ما تخاف على نفسها لكن تخاف على الجنين، فهذه تفطر وتقضي وتطعم. سورة صح. أحسن الله إليكم. وشرط صحته 6: الإسلام وانقطاع دم الحيض والنفاس. الرابع التمييز، فيجب على ولي المميز المطيق للصوم أمره به وضربه عليه ليعتاده. الخامس العقل،
لكن لو نوى ليلا ثم جن أو أغمي عليه جميع النهار وأفاق منه قليلا صح. 6. النية من الليل لكل يوم واجب، فمن خطر بقلبه ليلا أنه صائم فقد نوى، وكذا الأكل والشرب بنية الصوم، ولا يضر إن أتى بعد النية بمناف للصوم أو قال إن شاء الله غير متردد، وكذا لو قال ليلة 30 من رمضان إن كان غدا من رمضان ففرضي وإلا فمفطر، ويضر إن قاله في أوله. نعم، الآن انتهينا من شروط الوجوب، والآن شرع في شروط الصحة، أي أنه لو تخلف شرط من هذه الشروط لم يصح الصيام. شروط صحة الصوم 6. الأول الإسلام. طيب، ما الفرق بين الإسلام في كونه شرط وجوب وبين كونه شرط صحة؟ حد يفرق لي؟ الفرق بين كونه شرط وجوب أي من كان مسلما في حين هلال رمضان قلنا له يجب الصوم في حقك لأنك مسلم. كونه شرط صحة أي أثناء كونه صائما في نهار رمضان في اليوم الأول والثاني والثالث لا بد أن يكون مسلما، فلو ارتد في أثناء النهار ثم عاد وأسلم قلنا اليوم الذي ارتديت فيه بطل، لا بد أن يكون الإسلام مستصحبا في اليوم كله، ويجب عليك أن هذا اليوم الذي أسلمت في أثنائه أن تقضيه لتخلف شرط من شروط الصحة. الشرط الثاني انقطاع دم الحيض، لأن الحائض يجب عليها أن تفطر، فلا بد أن ينقطع الدم قبل الفجر، فإذا انقطع وصامت صح، فلو أصبحت وعليها شيء من الحيض أو أصبحت صائمة ثم طرأ عليها بطل صيامها ووجب عليها أن تقضيه. الثالث انقطاع دم النفاس وهو كالحيض في الحكم. الشرط الرابع من شروط الصحة التمييز، بمعنى الآن المميز يصح منه الصيام لكنه لا يجب عليه، واضح؟ حتى يفرق الآن بين وجوبه على البلوغ على البالغ وصحته للمميز. البالغ إذا لم يصم فهو آثم. لماذا؟ لأن الصيام في حقه واجب. المميز لا يجب في حقه، بمعنى لو لم يصم لم يأثم، لكن لو صام صح منه الصيام وله أجره. وضحت الصورة؟ اتضح الفرق؟ المميز هو من بلغ 7 أو من فهم الخطاب ورد الجواب، بمعنى إذا سألت سؤال أجابك جوابا ملاق للسؤال. إيش اسمك؟ ثم رد عليك باسمه كامل. تدرس؟ نعم أدرس في المكان الفلاني. إذن هذا فهم السؤال ورد الجواب عليه، هذا مميز. وجعل سن 7 لأنها الغالب أن الطفل يميز في هذا السن. قال ومن شروطه التمييز. لو كان غير مميز يعني أقل فهذا لا يصح منه الصيام، لا يصح منه الصيام حتى ولو صام، لا يجب ولا يصح. المميز لا يجب لكنه يصح منه، والبالغ يجب ويصح. فالمميز لا يصح صوم من لم يميز، فيجب على ولي المميز سواء كان أبوه أو كان من له عليه ولاية، إذا كان يطيق هذا الطفل أن يأمره بهذا الصوم. قال وضربه عليه إذا تركه ليعتاده، بمعنى يأمره به إذا بلغ 7 ويضربه عليه إذا بلغ 10 قياسا على الصلاة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 واضربوهم عليها
وهم أبناء 10 وفرقوا بينهم في المضاجع. فيفرق في هذه الحالة بين يقاس الصلاة أو الصوم على الصلاة في هذه الحالة. إذا كان بلغ 7 فإنه يؤمر، وإذا بلغ 10 يضرب عليه. الشرط الخامس من شروط صحة الصوم العقل. لماذا؟ لأن الصوم أو الإمساك له مع النية شرط صحة، والطفل والمجنون ليس لهما قصد صحيح، النية هي القصد، والمجنون والطفل لا يصح منهما القصد، فبالتالي إذا تخلف القصد لم يصح الصيام. أي عبادة تتخلف منها النية لا تصح. فالمجنون والطفل ليس لهما نية صحيحة، فبالتالي لا يصح منهما الصيام. لقوله صلى الله عليه وسلم قال في الحديث القدسي: يدع طعامه وشرابه من أجلي، فأضاف الطعام والشراب إليه وتركه لله، يعني قصد ذلك. والمجنون والصغير لا يصح منهما هذا القصد. لكن لو نوى العاقل الصوم في الليل ثم لما أصبح في النهار أصابه الجنون أو أغمي عليه جميع النهار، فإن الصوم في هذه الحالة لا يصح. لماذا؟ لأن النية شرط، ولا بد من استصحاب النية في الصيام في النهار كله. واضح؟ الآن نوى الصوم ثم لما أصبح مثلا من الفجر حتى المغرب أصابه جنون أو أغمي عليه من الفجر حتى المغرب، صوم في هذه الحالة لا يصح. لماذا؟ لأن النية لا بد من استصحابها خلال الصيام في النهار كله. والمجنون والمغمى عليه في هذه الحالة هل يدركان؟ ما يدركون، فبالتالي تخلف القصد، فإذا تخلف القصد بطلت النية، فإذا بطلت النية ترتب عليها أن هذه العبادة تبطل. قال: وأفاق منه قليلا صح، بمعنى لو أفاق المجنون أو أفاق المغمى عليه في شيء من النهار فإنه في هذه الحالة يصح صومه. لماذا؟ لأنه قد بيت النية وذهب جزء من النهار بالنية، فلما أفاق رجعت هذه النية مرة أخرى، فكان جزء من النهار فيه نية، فصومه في هذه الحالة صحيح. وهذا الجنون إذا لم يكن مطبقا، لأن الجنون إما أن يكون جنون مطبق، هذا المجنون على كل حال، وإما أن يكون جنونا غير مطبق، بمعنى يعني من تعتري حالة مرة يكون فيه جنون ومرة يفيق. وهذا اللي يسمونها الفقهاء أو علماء الأصول عوارض الأهلية يقولون المعتوه، وهو الذي تعتريه حالة يخلط تارة في كلامه بين كلام الأصحاء وتارة بين كلام المجانين. وهذا مثل بعض الأمراض النفسية، أحيانا تجد الشخص مدرك وواعي ويأخذ ويعطي ويعلم من حوله، وأحيانا تعتريه الحالة هذه عافانا الله وإياكم تجدها أحيانا ما يعرف ولا يدري، وإذا ارتد إليه عقله إذا سأله أنت قلت كذا أو فعلت كذا يقول لك ما أدري. هذا هو العته. فإذا أتاه في النهار في رمضان جنون بهذه الصفة أو إغماء ثم أفاق، بمعنى أصبح صائما، ثم اعترته هذه الحالة مثلا الساعة 10 ومشت معه إلى بعد الظهر، ثم عاد وأدرك وأفاق وعلم وأكمل إلى الليل، نقول صيامه في هذه الحالة صحيح. الشرط السادس من شروط صحة الصوم النية من الليل، أي تبييت النية من الليل، لحديث حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يبيت الصيام من الليل فلا صيام
له، والحديث أخرجه أبو داود وابن خزيمة والبيهقي. وهذا يعني أنه لا يصح النية أن يأتي بها في النهار في صوم الفرض، أي الصوم الواجب. قال: النية من الليل لكل واجب، أي لكل صيام واجب لا بد فيه أن يبيت النية من الليل. بيأتي معي بيأتي. والمقصود بالصيام الواجب، الصيام الواجب ينقسم إلى قسمين: إما أن يكون واجبا بأصل الشرع، يعني الشرع هو الذي أوجبه، ولا يوجد شيء من الصيام واجب بأصل الشرع غير رمضان، فقط رمضان. وإما أن يكون أوجبه المكلف على نفسه أو بسبب فعله، أن يوجبه على نفسه مثل النذر: لله علي نذر أن أصوم كذا وكذا، هذا ما أوجبه الشرع عليك، لكنك أنت المكلف أوجبته على نفسك. أو أن يجب بسبب فعل فعله مثل الكفارة، أو الصيام دم القران أو المتعة إذا لم يجد الهدي، فإنه في هذه الحالة يجب عليه الصيام. فالصيام قسمين: ما كان واجبا بأصل الشرع، وما أوجبه المكلف على نفسه أو بسبب فعله، هذا لا بد فيه من تبييت النية. والصيام الآن تبييت النية على قسمين: إما أن يبيت النية لكل يوم على حدة، بمعنى كل ليلة ينوي، وإما أن يأتي بالنية عند رؤية الهلال ويستغرق بها الشهر كله. وهذه المسألة محل خلاف بين أهل العلم، والذي يظهر أن استصحاب إذا رأى الهلال فنوى أن يصوم رمضان كله فنيته في هذه الحالة كافية، لأن رمضان عبادة واحدة كالصلاة. إذا نوى قبل الصلاة نقول لا تنوي لكل ركعة على حدة، وإنما من أول الصلاة حتى تنتهي الصلاة، ما لم تقطع هذه النية. بمعنى لو قطع هذه النية بعذر، أفطر، انقطعت النية في هذه الحالة، نقول إذا نوى الصيام يجدد نيته في هذه الحالة. أو طرأ عليه عذر كالمرأة مثلا يطرأ عليها الحيض أو النفاس أو المرض فأفطر، فإنه في هذه الحالة يجدد نيته مرة أخرى. قال: فمن خطر بقلبه ليلا أنه صائم غدا فقد نوى. لماذا؟ لأن النية محلها القلب، والنية تعرض على الإنسان، فإذا عرضت على الإنسان على قلبه، أتى هذا الخاطر على قلبه ليلا أني أنا سأصوم غدا، هذا كافي، ولا يلزم أن يتلفظ بهذه النية أو أن يعيد في قلبه أني أنوي غدا وأصوم، لا، هذا الخاطر الذي يخطر به يكفي في النية، لأن الإنسان لا يستطيع أن يتكلف هذا الأمر، وإذا تكلف قد يقع في الوسواس. وكذا الأكل والشرب بنية الصوم، بمعنى لو أن الخاطر هذا ما خطر على قلبه، ما جاء، لكنه قام في وقت السحر وأكل وشرب في وقت السحور، نقول أكلك وشربك في وقت السحور لأجل الصيام كاف في النية، ولا يلزم أن تأتي بالنية في هذه الحالة، فإن هذه هي النية بعينها. ولا يضر إن أتى بعد النية بمناف للصوم، بمعنى لو أنه صام أكل أو شرب أو جاءه هذا الخاطر ليلا، مثلا الساعة 1 في الليل أتاه هذا الخاطر أنه يصوم غدا، أو أكل وشرب لأجل الصيام غدا، ثم أتى فيما بين نيته وطلوع الفجر بشيء ينافي الصيام مثل الأكل أو الشرب أو الجماع، فهذا لا يؤثر على النية. أو قال إن شاء الله غير متردد، بمعنى سئل وهو يتسحر، قيل تتسحر؟ قال أصوم غدا إن شاء الله، وقال إن شاء الله لا ينوي بها أنه متردد،
قد أصوم وقد لا أصوم، وإنما ينوي بذلك تحقيق أنه سيصوم غدا بمشيئة الله، فهذا لا يضر. لا يضر هذا على النية. يعني لو نوى مثلا تسحر الساعة 1 أو تعشى الساعة 1 وهو ينوي بهذا العشاء والسحور الصيام، ثم فيما بين سحوره أو عشائه وطلوع الفجر اللي هو وقت بداية الصيام فعل شيئا يناقض الصوم، نقول لا يؤثر هذا على النية، لأن بعض الناس قد يفهم إذا نويت خلاص كأنك قد شرعت في الصيام، لا تفعل شيئا يناقض الصيام. لا يؤثر حتى يطلع وقت الإمساك، وهو وقت طلوع الفجر الثاني أو الفجر الصادق. قلنا إذا قال إن شاء الله غير متردد فلا يضر، لكن لو قال إن شاء الله مترددا ففي هذه الحالة لا يصح الصوم. لماذا؟ لأن التردد في النية يبطلها، والنية شرط من شروط صحة الصوم، فإذا بطل هذا الشرط بطل ما كان تابعا له وهو الصيام. وهذه المسألة تطرأ على كثير من الناس. تجد بعض الناس أحيانا يصلي ويكون ما أدرك الجماعة، فيسمع إقامة مثلا لجماعة أخرى وهو يصلي، تجده يتردد، أنا أجعلها نافلة ولا أتمها فريضة، أنا ما أدري أدرك الجماعة ذولا ولا ما أدركهم، فتجده متردد وهو يصلي. نقول ترددك في هذه الصلاة إذا كانت فرضا قد أبطل النية، فإذا بطلت النية بطلت إيش؟ الصلاة، وبالتالي يجب عليك أن تعيد الصلاة. أيضا مسألة تطرح على كثير من الناس في الحج والعمرة، تجده إذا خرج لغرض مثلا مسافر ومتردد، أنا أحرم أو ما أحرم، أنا أحرم أو ما أحرم، فمر بالميقات وهو بهذه الصفة، ثم جاوز الميقات وذهب مثلا إلى جدة أو إلى مكة وقضى غرضه وانتهى، ثم أكد عزمه لأن عنده متسع، قال أنا خلاص أنوي أني آتي بعمرة. في هذه الحالة نقول لما مررت بالميقات هل كنت جازما بنيتك ولا كنت متردد؟ إن كنت جازما بنيتك فيجب عليك أن تعود إلى الميقات، وإن كنت متردد في النية ما أدري أحرم أو ما أحرم، أحيانا يأتي شيء من التردد، فإذا كنت بهذه الصفة نقول نيتك بطلت، وبالتالي لا يلزمك أن تعود إلى الميقات، وإنما تحرم من حيث أنشأت، لقول النبي عليه الصلاة والسلام ومن كان دونها يعني دون المواقيت فمن حيث أنشأ، أي من حيث أنشأ نيته أو عزمه الصادق. فإن كان قد جاوز الميقات وعزم غير صادق فنيته لا تصح، وبالتالي لا يعود إلى الميقات لأنه لم يكن ناويا. وضحت المسألة أن التردد في النية يبطلها، وقطع النية أيضا يبطلها. قال وكذا لو قال ليلة 30 من رمضان إن كان غد من رمضان ففرض وإلا فأنا مفطر، أي لا يضر إذا قال في ليلة 30 من رمضان، بمعنى حال دونه غيم أو قتر الهلال، عفوا هلال شوال، إذا كان هلال شوال لو قال إن كان غدا هو المتمم لرمضان فأنا صائم، وإن كان من شوال فأنا مفطر، فبان أن يوم غد من رمضان فإنه يجزئه ولا يعد هذا ترددا، وتكون هذه النية قد بنيت على الأصل وهو إنشاء النية من أول هلال رمضان. لكن لو قال يعني يضر إن قال في أوله، أي إن قال في أول رمضان، لو قال مثلا في أول رمضان إن كان غد من رمضان فأنا صائم،
وإن كان متمم لشعبان فأنا مفطر. نقول النية في هذه الحالة لا تصح، لأنه قد بناها على الأصل وهو هلال شعبان، وهلال شعبان هل فيه نية للصيام؟ ما فيه نية للصيام، لا بد أن يجزم بالنية. وضحت المسألة؟ وضح الفرق إذا كان ليلة 30 من رمضان أو كان ليلة 30 من شعبان؟ طيب تفضل يا شيخ. وفرضه الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر الثاني إلى غروب الشمس، وسننه 6: تعجيل الفطر وتأخير السحور والزيادة في أعمال الخير، وقوله جهرا إذا شتم إني صائم، وقوله عند فطره اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، سبحانك وبحمدك اللهم تقبل مني إنك أنت السميع العليم، وفطره على رطب فإن عدم فتمر فإن عدم فماء. نعم. ركن الصيام الآن تكلم عن شروط وجوب الصوم وشروط صحة الصوم، والآن يتكلم عن ركن الصوم. ركن الصوم قال وفرضه الإمساك عن جميع المفطرات، أي فرض الصيام، سواء كان هذا الصيام فرضا أو نفلا، أن يمسك عن جميع المفطرات من طلوع الفجر الثاني وهو الفجر الصادق إلى غروب الشمس، أي إلى اكتمال غروب قرص الشمس. فإذا غرب اكتمل قرص الشمس في الغروب فإنه في هذه الحالة يدخل الليل ويفطر الصائم، لقول الله تعالى وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. وقال صلى الله عليه وسلم لا يمنعنكم من سحوركم أذان بلال ولا الفجر المستطيل، وهو الفجر الكاذب وهو الفجر الأزرق هذا، ولكن الفجر المستطير في الأفق. إيش الفرق؟ هناك الفجر الكاذب والفجر الصادق. الفجر الصادق هو اللون الأزرق الذي يظهر في الأفق عند غروب الشمس، هذا الفجر الكاذب. هنا لا يمنع الصائم من أنه يأكل أو يفعل ما يريد، فإذا ظهر البياض المعترض في الأفق فهذا هو الفجر الصادق الذي يدخل به وقت الفجر ويمسك به الصائم. فكان بلال يؤذن الأذان الأول، الأذان الأول لا يمنع من الأكل والشرب، والأذان الثاني يؤذنه ابن أم مكتوم، فكان لا يؤذن عبد الله بن أم مكتوم حتى يقال له أصبحت أصبحت، يعني ينادون عليه يعني خلاص طلع الصباح، لأن عبد الله بن أم مكتوم رضي الله عنه كان رجلا ضريرا، فكانوا يعلمونه بدخول وقت الفجر فيؤذن. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عمر مرفوعا قال إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا وغربت الشمس أفطر الصائم. أما سنن الصيام فسنن الصيام 6، وسنن الصيام هذه لو تخلف شيء منها أو حصل فيه خلل فإنه لا يؤثر على الإجزاء، بمعنى أن الذمة قد برئت وقد أتى بما يجب عليه، لكنه قد ينقص من ثواب هذا الصيام ولا يكون الصوم الكامل، وإنما يكون صوما مجزئا، يعني قد برئت الذمة وحصل الواجب. وسنن الصيام 6: الأول تعجيل الفطر، إذا تحقق من غروب الشمس قرص الشمس فإنه في هذه الحالة، أو إذا غلب على ظنه أن قرص الشمس قد غرب فإنه يسن له أن يفطر مباشرة ولا يؤخر الفطر حتى تشتبك النجوم، لأن هذه من الابتداع. بعضهم يغالي ويبالغ فينتظر حتى يظلم الليل حتى يتحقق من غروب الشمس، هذا غلو. والواجب السنة إذا تحقق من غروب قرص الشمس فإنه في هذه الحالة يفطر.
الثاني أشار إليه المصنف بقوله: وتأخير السحور، لحديث أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزال أمتي بخير ما أخروا السحور وعجلوا الفطر، والحديث أخرجه أحمد. أشار للثالث بقوله: من السنن الزيادة في أعمال الخير، يقصد أي أثناء الصيام يشرع للصائم أن يشغل نفسه بكل عمل خير، وأعمال الخير الأصل في الصيام الإكثار من قراءة القرآن، لكن لا يمنع أن الإنسان يكثر من أي عمل صالح يفتح عليه فيه، لأن أعمال الخير فتوح. بعض الناس قد يفتح له في كثرة قراءة القرآن، وبعض الناس قد يفتح له في تدبر آيات القرآن دون إكثار من القراءة، وبعض الناس قد يفتح عليه في كثرة الذكر، وبعضهم قد يفتح عليه في كثرة الصدقة، وبعضهم قد يفتح عليه في عفة اللسان والكف عن الأذى، وبعضهم قد يفتح عليه في الإصلاح بين الناس، وهكذا. فإذا فتح لك في أي عمل خير لا تتأخر، وإذا استطعت أن يكون لك في كل عمل خير سهم فهو أكمل. فيكثر من قراءة القرآن، ومن تدبر آيات القرآن، ومن الذكر، ومن الدعاء، ومن الصدقة، ومن كف اللسان عما يكره، وكفه عما يحرم من الغيبة والنميمة والوقوع في أعراض الناس. لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: قال الله تعالى في الحديث القدسي: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. يعني الله ليس في حاجة أن يجوع الإنسان أو أن يعطش، الله في غنى عن هذا الأمر، وإنما يريد الله تبارك وتعالى أن يعود الإنسان على الصبر، وأن يهذب سلوكه على ما يحب. لذلك يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، أي فرض، كما كتب على الذين من قبلكم. لماذا؟ لعلكم تتقون. إذن الغاية من الصيام هي تحقيق التقوى وتهذيب النفس وتعويدها على الصبر، وتعويدها على كل ما يحبه الله ويرضاه، وتعويدها على الإمساك عما يخدش هذا الصيام. الغيبة والنميمة والفحش وكل ما يسوء هذا محرم على كل حال، وهو في حق الصيام آكد وأشد تحريما. طيب، النبي عليه الصلاة والسلام يقول: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث، أي لا يقع في شيء من الرفث أو الفحش. الإنسان أحيانا في الحياة وهو صائم أو غير صائم لا يخلو من أنه يجد من يتعرض له ويلقي عليه كلام بذيء أو شيء من هذا الكلام، ولا لا؟ يسب أو يشتم أو شيء. إيش موقف الإنسان من هذا الأمر؟ موقف الإنسان إن لم يكن غير صائم، ما كان صائم، فإن الله تبارك وتعالى قد أباح له أن يقتص بمثل ما اعتدي عليه. قال: فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. لكن إن كان صائما فالمشروع في حقه حتى وإن اعتدي عليه ألا يعيد السيئة بمثلها، يعني هذا معنى زائد للصائم. طيب، ما الذي يقوله؟ فليقل: إني صائم، لقول النبي عليه الصلاة والسلام: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن شاتمه أحد أو قاتله فليقل: إني امرؤ صائم. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وقوله إني صائم هذا ليس فيه شيء من الرياء، وإنما فيه بيان لحقيقة حال الإنسان، أن ما استطاع أن يرد عليك إلا لأنه صائم، وإلا هو يستطيع أن يقتص بمثل ما اعتدي عليه، لكن لأنه صائم أمسك لسانه عن ذلك. فهو يشعر هذا الذي أمامه بأمرين: الأمر الأول
أنني أستطيع أن أقتص لكني أمسكت لأجل الصيام. الأمر الثاني أن يدفع هذا الشخص ألا يكثر من الشتيمة، هذا واحد، وأن يعظم هذه الشعيرة. لأن بعض الناس إذا قيل له إني صائم وسكت أحيانا يقع في نفس الشيء فتجده يسكت، فهذا أيضا معنى مقصود. أشار للسنة الخامسة بقوله أي أن يقول الصائم عند فطره اللهم، وهذا الدعاء الذي ورد، اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت سبحانك وبحمدك اللهم تقبل مني إنك أنت السميع العليم. وأيضا ورد حديث ابن عباس وأنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أفطر قال اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وعلى كل حال فينبغي للإنسان أن يكثر من الدعاء في صيامه وعند فطره. وورد أيضا ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. لماذا يكثر من الصيام؟ يكثر لأن للصائم خصال، ومن هذه الخصال أنه مستجاب الدعاء. وأيضا جاء في الحديث قال وللصائم عند فطره دعوة لا ترد، والحديث أخرجه ابن ماجه والحاكم. وبعض الناس يقول أنا يدعو بحاجته، قد لا تتحقق، تجد يقع في نفس الشيء. كيف للصائم عند فطر الدعوة لا ترد ولا تتحقق؟ نقول حال الإنسان المسلم مع الدعاء كما جاء في الحديث أحد ثلاثة أمور. الأول إما أن يستجيب الله دعاءه، الثاني إما أن يصرف عنه من المكروه بمثل ما دعا، الثالث أن يدخرها له إلى يوم القيامة ثم يوافيه بها. إذن أنت في كل الأحوال مستفيد من الدعاء ولا لا؟ لو قيل لك أنت مخير بين هذه الثلاثة أشياء، إما أن يعطيك الله حاجتك اللي إذا طلبتها، وإما أن تكون مصيبة عظيمة ستعرض لك في حياتك دفعها الله عنك بالدعاء هذا وما أعطاك حاجتك، وإما أن الله جعلها لك في الميزان يوم القيامة حتى وافيته ثم أعطاك إياها ودخلت بها الجنة. أنت إيش تختار؟ إيش تختار؟ كلها محيرة ولا لا؟ إذن الإنسان مع الدعاء هو المستفيد ولا لا؟ إذن لا يقول الإنسان لما قيل للنبي عليه الصلاة والسلام يقول قد دعوت وقد دعوت ولم أرى يستجاب لي، قال النبي صلى الله عليه وسلم ود الشيطان لو ظفر منكم بهذه، يعني أن يقنطك من الدعاء، لا تفتر من الدعاء. وهنا معنى فائدة، الله تبارك وتعالى دعا حين دعا موسى دعا ربه هو وهارون، قال ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشتد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. ماذا قال الله؟ قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. أتدرون كم بين دعوة موسى وقوله تعالى قد أجيبت وبين هلاك فرعون؟ الله قال أجيبت انتهت خلاص. كم الزمن؟ قال أهل العلم 40 سنة. هذه رسالة للمسلم ألا يقنط من الدعاء. الله قال أجيبت يا موسى دعوتك خلاص، ومكث فيما بين هذه وهذه 40 سنة. هذه رسالة للمسلم ألا يقنط من الدعاء، وأن يعلم أن الله لا يؤخر أمرا إلا لخير ولا يحجبه عنك إلا لخير. قال ابن القيم رحمه الله لو كشف لنا الغيب ما اخترنا إلا ما اختاره الله لنا. نعم، وإن شئت صبرت ولك الجنة، قالت بل أصبر ولي الجنة يا رسول الله. وجاء في الحديث قال ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ نعم، هذا أيضا معنى. فأقول هذا حال الإنسان مع الدعاء.
فينبغي للصائم أن يكثر من الدعاء رجاء أن يستجيب الله له دعاءه. فالصائم أثناء صيامه مستجاب الدعاء، وعند فطره أيضا مستجاب الدعاء، فلا يفوت الإنسان على نفسه هذه الفرصة العظيمة. أشار للسنة السادسة بقوله: وفطره على رطب فإن عدم فتمر فإن عدم فماء. الرطب هو التمر قبل أن يجف، يعني التمر الذي يكون مبلولا رطبا، هذا الرطب. والتمر هو الجاف، فإن لم يجد رطبا ولا تمرا فإنه يفطر على ماء، لما جاء في الصحيح عند الإمام، الحديث الصحيح عند الإمام أحمد وأبو داود والحاكم، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفطر على رطبات، فإن لم يجد فعلى تمرات، فإن لم يجد حسوات من ماء. النبي عليه الصلاة والسلام، وهذا أيضا معنى في الصيام، إذا مدت بين يديك أنواع الأطعمة فاحمد الله على هذه النعمة العظيمة. احمد الله على أمرين: أما الأمر الأول هذه النعم التي بين يديك التي قد تزول عن غيرك وقد تزول عنك إذا لم تستشعر هذا المعنى. الأمر الآخر أن تستشعر كيف من الله عليك بالصحة والعافية، تأكل مما لذ وطاب من هذه المطاعم أمامك، وقد تحرم هذه الصحة والعافية، قد يحرمها غيرك وأنت ترى كثير. النبي عليه الصلاة والسلام كان يمر عليه في بعض أيامه وهو أشرف خلق الله على الله ما يجد ما يفطر به، يشرب ماء فقط، وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا معنى أن كان ما يجد شيء فيشرب ماء فقط، ماء يشرب. فإذا مدت بين يديك هذه الأطعمة فاحمد الله على هذه النعمة، ولا يغب عنك هذا المعنى أبدا. لأن بعض الناس إذا مدت بين يديه، يعني تجد بعضهم يقول في آخر رمضان أحيانا تنتشر بعض النكت والمقاطع، ولا لا؟ تجد السفرة تكون كبيرة ثم تصغر، ما أدري إيش يقولون، ولا لا؟ وهذا فيه سوء أدب مع الله. إذا كانت عائشة رضي الله عنها تقول عن النبي صلى الله عليه وسلم: كان يمر علينا الهلال والهلال 3 أشهر، 3 أشهر ما يوقد في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نار، ما هما إلا الأسودان التمر والماء وشيء من لبن يبعثه إلينا جيراننا. هذا رسول الله 3 أشهر النار ما توقد في بيت الرسول عليه الصلاة والسلام. سؤالي: كم توقد النار اليوم في بيوتنا؟ كم توقد مرة؟ أنت في اليوم الواحد قد يغيب هذا المعنى. تجد أحيانا النار توقد في مرة واحدة، دفعة واحدة، أكثر من واحدة، ولا لا؟ هنا فيها شيء وهنا فيه شيء وهنا فيه طعام وهنا فيه، وكل واحد يأكل نوع، ولا لا؟ هذه نعمة عظيمة يستشعرها الإنسان إذا مدت بين يديه. يتذكر النبي عليه الصلاة والسلام الذي كان يفطر على ماء لا يجد حتى التمر، صلى الله عليه وسلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.